بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. راح أعمل لكم وصفة لمكافحة السعال في هذا الفصل، وهذه الوصفة مضمونة 100%. هذه الوصفة للكبار والصغار، للحوامل والمرضعات وللكل. إن شاء الله رايحين تستفادوا منها وتدعوا لي. نحتاج في هذه الوصفة إلى اللفت يفضل أن يكون هذا النوع الدائري، وليكون لونه بنفسجي. يفضل أن يكون هذا النوع فعال لمكافحة السعال والزكام. أي نوع سعال، حتى السعال الحاد يزيل هذا النوع من اللفت. يفضل أن يكون عندك هذا النوع من اللفت. ونحتاج لسكر ناعم في هذه الوصفة، نحتاج لسكر ناعم. وفي اللي طلبوا مني وصفة بعسل النحل، نحتاج لفجل مبشور، هذا فجل أو لفت. في بعض المناطق يسمى بالفجل، بعض المناطق يسمونه الفجل، ولكن نحن نسميه اللفت. تبشريه، تغسليه، تقشريه، ثم تبشريه بهذا الشكل على شكل ناعم. أولا نبدأ بطريقة السكر الناعم. نأخذ حبة اللفت نحفرها من داخل مثل ما نحفر المحاشي، ثم نأخذ السكر الناعم، هذا السكر الناعم، ونملأ حبة اللفت من داخل بالسكر الناعم. الكمية غير محددة، املئي بالسكر الناعم جيدا، هكذا ثم غطيها واتركيها من 3 ساعات إلى 4 ساعات، أو حتى ليلة كاملة. إذا عملتيها في الليل ليلة كاملة وفي الصباح تستخدم. بعد مرور 4 ساعات أو ليلة كاملة نتحصل على هذا السائل. يؤخذ هذا السائل 3 مرات باليوم لمدة 3 أيام متواصلة، 3 مرات في اليوم، وسيزول السعال نهائيا ابتداء من اليوم الأول تدريجيا إلى غاية 3 أيام يزول نهائيا. 3 مرات في اليوم لمدة 3 أيام. نذهب إلى الوصفة الثانية والتي هي بالعسل. نأخذ اللفت مبشور ناعم بهذا الشكل. ابشري حبة لفت أو حبتي لفت بهذا الشكل. ونأخذ عسل برتقال مفيد للسعال ولنزلات البرد. نأخذ ملعقة صغيرة من عسل البرتقال أو أي نوع عسل نحل متوفر عندك. نضعه على مبشور اللفت ونتركه لمدة 3 ساعات أو 4 ساعات أو حتى ليلة كاملة. بعد مرور الليلة الكاملة نتحصل على هذا السائل. صفيه. يصفى هذا السائل جيدا من اللفت، من مبشور اللفت، ثم يؤخذ 3 مرات في اليوم على 3 أيام. يؤخذ هذا الدواء العجيب والمعجزة في الشفاء من السعال 3 مرات في اليوم لمدة 3 أيام. إن شاء الله من اليوم الأول يقضي على السعال، بعد 3 أيام يقضي عليه نهائيا، حتى نزلات البرد يقضي عليها، والزكام والإنفلونزا.
إن شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، هي مفيدة ومضمونة 100%. أترككم في رعاية الله وحفظه، أدام عليكم الله نعمة الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.